صباح الخير من سريلانكا. أنا دلوقتي منطلق من كولومبو عاصمة سريلانكا لقرية اسمها أنورادابورا. في القرية دي هاخد دورة في فلسفة هندية اسمها الفيباسانا. لمدة 10 أيام هكون معزول تماما عن العالم، 10 أيام من الصمت الكامل. ممنوع فيهم الكلام، ممنوع التليفون، ممنوع القراية، ممنوع الكتابة، ممنوع حتى تبص في عين حد. مش همارس أي شيء إلا التأمل، 10 ساعات كل يوم. اتقال لي الدورة دي أشبه بعملية جراحية للعقل، وأنا شخصيا منكرش إن عقلي مشتت، دايما مشتت. مفيش لحظة بتعدي إلا إذا عقلي مشغول بحاجة، ذكريات من الماضي، خواطر عن المستقبل، رسالة على التليفون، أي حاجة. المهم يكون مشغول وخلاص. واللي أدركته إن عمري ما اديت نفسي مساحة إني أقعد مع عقلي، ودي الفرصة والتجربة اللي أنا جيت أخدها هنا في مركز للتأمل اسمه دمة أنورادا. 10 أيام أنا وعقلي وبس. أنا دلوقتي استلمت لقيت سرير وشوية هدوم اللي أنا لسه موقعها على الأرض دلوقتي دخل على الأوضة. نادي الأوضة مش وحشة. كان عندي شوية وقت، رحت اشتريت شوية حاجات، منهم حاجة اسمها منبه، وجبت برضو واقي ناموس وبعض المستلزمات التانية. نسيت أقول في هنا عندي ضيوف، مش عارف إذا شايفينهم ولا لأ، بس في عناكب أولا في الأوضة دي كتير. أدي واحد، أدي التاني، أدي التالت، وأدي الرابع. اللي ما كنتش أعرفه ساعتها إن الأوضة كان فيها 17 عنكبوت وضفدعين وبرص وثلاث صراصير، ده غير ال5 صراصير التانيين اللي تسللوا خلال ال10 أيام اللي كنت موجود فيهم، واتنينهم 44، والتعبان اللي كان بيعدي بره على الباب كل شوية. نسيت أقول برضو إن أنا ممنوع إني أذي أي مخلوق، فالعناكب دي هتبقى ضيوف معايا في ال10 دقايق اللي جايين. دلوقتي خلاص حضرت نفسي هروح أسلم التليفون، والكورس هيبدأ، فليبدأ الصمت. كانت تجربة عظيمة وأليمة ومنيرة ومريرة في نفس الوقت. لسه حتى صوتي مش متعود عليه. كده مر 10 أيام بالظبط، فاضل يوم كمان هنقضيه هنا في المركز. سايبين آخر يوم إن احنا نتكلم فيه ونقعد يوم هنكمل تأمل برضو فيه، بس عشان نكون متأقلمين وما نطلعش زي خيال المآتة كده في العالم الخارجي. فهكمل اليوم، هنكمل تأمل، ولما اطلع العالم بره عندي خواطر كتير قوي قوي عايز ابقى اقولها كده لما وأخيرا عدت لأرض الواقع. حابب الأول أديكوا فكرة المكان والبرنامج بتاعنا كان شكلهم عامل إزاي. ده البرنامج بتاعنا، البرنامج كان شبه ثابت كل يوم، وبيبدأ من الساعة 4:30 صباحا لحد الساعة 9:30 مساء. خلال اليوم كان بيبقى فيه تقريبا 10 ساعات من التأمل مقسمة على جلسات. في بعض الجلسات بتبقى صمت تام، وده اللي بيسمى بالمديتيشن. وفي جلسات تانية بيبقى أحيانا فيها بعض التعليمات من المدرس، ودي اللي بتسمى هنا بالجروب سيتنجز، 3 كل يوم. وهبتكلم عن تفاصيل التعليمات دي كمان شوية. بين الجلسات دي بيبقى في فترات للراحة وفترات للأكل.
فعندنا الفطار من الساعة 6:30 ل7، والغدا من 11 ل11:30، ومن 5 ل5:30 بيبقى عندنا شاي وبعض الفواكه. ما بيبقاش في عشاء لأنه اتقال لنا لما الواحد بيبقى خفيف عقله بيبقى أهدى، وبالتالي التأمل بيبقى أفضل. بالليل من الساعة 7 ل9 بيبقى فيه درس من المدرس، وهبتكلم عن تفاصيل الدروس دي كمان شوية. وبالنسبة للمكان، احنا ممكن نبقى متواجدين في 3 أماكن: في الأوضة، ودي انتوا شفتوها، وفي قاعة التأمل. ده شكل القاعة اللي احنا كنا بنتأمل فيها، مساحة واسعة وسقف عالي، وكان كل شخص بينتسب لمكان بيفضل فيه للدورة كلها. ده كان المكان بتاعي. المكان بيبقى عبارة عن شلتة رفيعة، ومعاه مخدة صغيرة عشان الشخص يبقى مرتاح أكتر لما يجي يقعد فترات طويلة. لاحظوا برضو إن مفيش سند للظهر لأي حد، وده عشان الناس ما تنامش وهي بتتأمل. والمكان التالت هو المكان اللي احنا كنا بناكل فيه، واللي موصل الأماكن دي كلها هو ممر طويل محاط بالأشجار. ده كان المكان الوحيد اللي احنا ممكن نتمشى فيه في فترات الراحة. كان يا إما نقعد في الأوضة، يا إما ممكن نتمشى في الممر ده. حوالين الممر والمباني تعتبر شبه غابة، مساحات خضراء متروكة زي ما هي، صعب الواحد يمشي فيها عشان مليانة حيوانات ونباتات. أحب أنوه برضو إن الدورة دي دورة مجانية بالكامل، ومش بتحصل بس في سريلانكا، بتحصل في دول كتير حول العالم، منها دول في العالم العربي. فإذا حابين تخوضوا التجربة دي، واللي أنا برشحها ترشيح شديد، ممكن تشوفوا جدول الدورات دي وتقدموا عليها من خلال موقع اسمه dhamma.org. في اليوم الأول طلب مننا إن احنا نركز في النفس، وتحديدا نركز في المثلث ده، المثلث اللي بيجمع بين المناخير ومنطقة الشنب، ونحاول نلاحظ طبيعة النفس. هل النفس بيمر من المنخار الأيمن؟ هل بيمر من المنخار الأيسر؟ هل بيمر من الاتنين؟ هل النفس قوي؟ هل هو ضعيف؟ أي شيء بيحصل في المثلث ده نحاول إن احنا نرصده. التعليمات دي تبان إنها سهلة، ولكن على مرور 10 ساعات الموضوع أولا بيحتاج صبر كتير جدا، وثانيا الموضوع في غاية الصعوبة. نفس والتاني والتالت بتلاقي العقل سرح بقى في ذكريات في الماضي، في خواطر عن المستقبل، في أغاني، في مشاكل، في تخيلات، أيا كان. فأظن أول 9 ساعات ما قدرتش إني أركز في النفس أكتر من دقيقة قبل ما عقلي يبدأ يسرح، وبيدرك الواحد قد إيه سيطرته على عقله ضعيفة جدا جدا. على آخر ساعة قررت إن أنا هغير من الطريقة اللي أنا شغال بيها شوية. أولا بطأت من النفس بتاعي عشان أكون مرتاح أكتر، زائد إن بدأت أتخيل النفس كأني بنفخ بالونة مثلا، أو بتخيل أسانسير وبيطلع وبينزل، أو يمكن بردد كلمات لما أجي أخد نفس أقول شهيق، لما أجي أطلع نفس أقول زفير، وهكذا. فربط النفس بشيء تخيلي ساعدني وهدى عقلي، وبقيت أقدر أركز أفضل. جيت بقى الدرس الليلة دي، واتقال لنا إنه الفيباسانا هي وسيلة لرصد الواقع، وبالتالي واحنا بنرصد الواقع ما ينفعش أو مش مفروض إن احنا نغير فيه، ومش مفروض في الحالة دي إن احنا نغير من النفس بتاعنا، لأنه لما احنا نغير في النفس بتاعنا هنبقى ساعتها بنحاول بنغير في الواقع. فإذا احنا مش عندنا القدرة إن احنا نرصد النفس بدون تحيز وبحيادية، مش هنقدر إن احنا نشوف الواقع الخارجي بدون تحيز وبحيادية. فلازم لما احنا نيجي نرصد النفس نرصده كما هو بدون أي تعديل. الشيء التاني إنه مفروض إن احنا ما نربطش النفس بأي شيء تخيلي، سواء كان صوري أو سماعي. والسبب في كده إنه ربط النفس بشيء صوري أو سماعي ده فعلا بيهدئ العقل، ولكن تهدئة العقل أولا هي سهلة إن الشخص يحصل عليها بشيء صوري أو سماعي، زي ما الشخص لما يجي يسمع أغنية أو يتفرج على فيلم، ده بيهدي العقل، فده سهل. ولكن في الفيباسانا تهدئة العقل هي وسيلة وليست غاية. الغاية إن احنا نتعمق
أكتر في الإدراك. فده بيتطلب عقل هادي، ولكن برضه بيتطلب عقل مش مربوط أو مش معتمد على شيء صوري أو سماعي عشان يقدر يركز ويرصد الواقع. فللأيام اللي جاية أو اليوم التاني هنركز في النفس، ولكن أولا هنسيبه زي ما هو، وثانيا مش هربطه بأي شيء صوري أو سماعي. في اليوم التاني بدأت أطبق التعليمات دي، وبعد 10 ساعات تانية من التأمل فعلا لقيت إن هدوء عقلي وقدرة تركيزي بدأت تتزايد. فبدل ما كنت بقعد بحد أقصى دقيقة قبل ما عقلي يسرح، كنت بقعد يمكن من 3 ل5 دقايق مركز في النفس، مش بفكر في المستقبل ولا بفكر في الماضي ولا أي خواطر تانية، أنا مع النفس في الحاضر، منغمس في الحاضر. في اليوم الثالث طلب مننا إن احنا نغير منطقة التركيز من المثلث ده لمنطقة الشنب، ونحاول نرصد أي أحاسيس بتحصل هنا في منطقة الشنب. ممكن مثلا نرصد النفس وهو نازل على منطقة الشنب، أو حرارة اللي نازلة مع النفس، أو رطوبة، أو أي أحاسيس بتحصل في المنطقة دي. واللي أدهشني إنه على النص التاني من اليوم التالت بدأت أحس هنا بأحاسيس غير النفس عمري ما حسيتها قبل كده في حياتي. يعني في مثلا إحساس كده ظهر هنا كان زي شكة دبوس خفيفة، والإحساس ده بدأ يقوى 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 وبعدين يضعف وبعدين يقوى وبعدين يضعف. في إحساس تاني ظهر هنا، حاجة كده كأنها كانت قاعدة بتتحرك وبعدين بتنزل كده عند الرقبة وبعدين ترجع تاني وبعدين تنزل عند الرقبة، وهكذا. افتكرت انها حشرة في الأول، بس اتأكدت ان ده إحساس أنا بحسه فعلا وهو جوه الجسم. يمكن كان عرق دم صغير، مش متأكد. جه الدرس اليوم التالت واتقال لنا انه ال3 ايام اللي فاتوا، 30 ساعة من التأمل اللي احنا عملناها، كنا بنطبق شيء اسمه الأنابانا. والأنابانا هو طريقة لصنفرة العقل وصنفرة التركيز من خلال رصد النفس، عشان ندرك بأشياء كانت طول عمرها بتحصل وموجودة في الجسم، ولكن ما كانش عندنا الإدراك والتركيز الكافي إن احنا نقدر نرصدها. الحاجات دي كلها العقل الباطن بيحس بيها، ولكن العقل السطحي اللي احنا بنقدر ندرك بيه الأشياء ما كانش عنده تركيز والإدراك الكافي إن احنا نقدر نرصدها. وبالتالي دلوقتي بما إن احنا صنفرنا العقل، بقينا جاهزين إن احنا نطبق الفيباسانا. في اليوم الرابع بدأنا الفيباسانا لأول مرة. قعدنا لمدة ساعتين تقريبا مع المدرس، وطلب مننا إن احنا ما نتحركش، وبدأنا نتأمل نركز في منطقة الشنب. وبعدين اتطلب مننا إن احنا نغير نقطة التركيز من الشنب لقمة الرأس. فلقيت إحساس كده زي هالة من التركيز أو هالة من الطاقة أو هالة من الأحاسيس اتحركت بالراحة من الشنب لقمة الرأس، وبقيت أحس هنا بأحاسيس برضو عمري ما حسيتها قبل كده. تدفق دم، على إحساس تنميل صعب إني أوصف الإحساس. وبعد كده نقلنا نقطة التركيز من قمة الرأس للفروة الرأس الكاملة، وبرضو الأحاسيس هنا بدأت تتدفق. وبعدها نزلنا من فروة الراس للرقبة، وبعدين بدأنا نركز في الإيد، نفحصها قطعة قطعة: الكتف، الدراع، المعصم، الإيد، الصوابع. نفس الكلام في الإيد الشمال. وبعدين نفحص المنطقة الصدر والقلب، القفص الصدري، البطن، الظهر، ونفحص الرجلين الاتنين، ونفحص كل جزء من دول قطعة قطعة. وفعلا كل ما باجي بركز في قطعة، بنقعد نركز في كل قطعة من الجسم دقيقة أو دقيقتين، بلاقي إن أحاسيس متدفقة، ينبوع أحاسيس كان موجود في المنطقة دي بدأت أدركه لأول مرة في حياتي. كان الصراحة إحساس لا يوصف لا يوصف. فعملنا مسح كامل للجسم، والطلب مننا بقية الأيام بقى من خلال ممارسة الفيباسانا إن احنا نكمل مسح للجسم من فوق لتحت، نفحص الجسم قطعة قطعة. وفي الدرس ليلتها أخيرا أدركت معنى الفيباسانا.
الفيباسانا مش بس طريقة إن إحنا نعلي بيها الإدراك والتركيز عشان نشعر بالأحاسيس المتزايدة حوالين الجسم، ولكن الفيباسانا فلسفة. الفيباسانا هي وسيلة لاستئصال التعاسة من الشخص، وطبقا للفيباسانا مصدر التعاسة عند الشخص كلها تنبع من رد فعل الشخص للأحاسيس اللي احنا بنحسها في جسمنا. في أحاسيس بتكون جميلة والعقل بيتشبت في الأحاسيس الجميلة دي وعايزها تدوم، وفي أحاسيس مزعجة أو أليمة والعقل بيبقى عنده إحساس بالنفور وعايز الأحاسيس دي تنتهي. يعني مثلا في ناس بتتضايق جدا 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 من صوت احتساء الشاي، والسبب إن الناس دي بتتضايق من احتساء الشاي مش بسبب الصوت، ولكن إن الصوت ده بيؤدي إلى أحاسيس في الجسم، والأحاسيس دي العقل رد فعله ليها هو رد فعل نفوري شديد، وبالتالي بيحسوا إن هم متضايقين جدا ومتشنجين جدا وعايزين الصوت ده إنه ينتهي. فمن خلال تمرين الفيباسانا احنا بنمرن العقل انه يوصل الى مرحلة تسمى بالاكوانيميتي. الاكوانيميتي هو عدم التشبث بالاحاسيس الجميلة لكي تدوم، وعدم النفور من الاحاسيس الأليمة أو المزعجة لكي تنتهي. الاكوانيميتي هو الاتزان العقلي. سهل إن شخص يقتنع بمبدأ الاكوانيميتي فكريا، ولكن اللي الفيباسانا بتعمله هي إنها بتزرع مبدأ الاكوانيميتي في أعماق العقل الباطن وأعماق الإدراك. إزاي؟ من خلال جلسات الفيباسانا اللي احنا بنعمله، أولا بقى عندنا شعور متزايد بالأحاسيس الموجودة في الجسم، الأحاسيس اللي طول عمرها كانت موجودة في الجسم ولكن ما كانش عندنا القدرة إن احنا نلاحظها. وبنتعلم في الجلسات دي إن ما يبقاش عندنا رد فعل للأحاسيس دي، احنا بنحاول ما نتحركش، وبعدين بنرصد الأحاسيس الموجودة في الجسم بحيادية. وبالتالي واحنا قاعدين ممكن خلال الساعة دي دبانة تيجي مثلا وتمشي على ايدينا، ورد الفعل الطبيعي للعقل إن بيبقى عنده نفور شديد من وجود النملة دي على الإيد، أو تحديدا من الأحاسيس اللي ناتجة عن وجود الدبانة دي على الإيد، بيبقى عنده نفور شديد وعايز الإحساس ده ينتهي. وفي الحالة دي بنحاول نمرن العقل إن إحنا نرصد الأحاسيس اللي الدبانة بتعملها على الإيد، وإن إحنا نرصدها بحيادية وما نتفاعلش عشان ما نزرعش نفور أكتر في العقل. أو على آخر الجلسة مثلا بنقعد ساعة نحاول ما نتحركش فيها، بيبقى فيه أحاسيس بالتنميل في الرجل، بنرصد إحساس التنميل ده. أو أحيانا بيبقى فيه إحساس بالألم، وأحيانا الألم بيبقى عذاب، بنحاول نرصد الألم بدل ما احنا نتفاعل معاه. بنرصد الألم، هنا مصدر الألم، هنا ألم أقل أقل أقل، هنا مصدر الألم، هنا ألم أقل أقل أقل، وهكذا. ومع الجلسة العشرة والعشرين بنرسخ مبدأ الرصد بدل مبدأ رد الفعل، وبنبدأ نزرع مبدأ الإكوانيميتي أكتر وأكتر داخل العقل الباطن. بقية الأيام فضلنا مكملين على نفس الوتيرة، بنعمل جلسات الفيباسانا وبنعمل مسح كامل للجسم. مع زيادة التركيز وزيادة الجلسات زادت قدرة التركيز وزادت الأحاسيس اللي كنت بحسها لما باجي أركز على قطعة في الجسم، لدرجة إن الإحساس بقى شبه تيار كهربي كده من كتر الأحاسيس اللي بحسها لما أجي أركز في عضو معين. ومع الوقت برضو بدأت تزيد بعد التركيز اللي أنا أقدر أركز عليها. فبدل ما كنت أركز مثلا في عضلة واحدة أو قطعة واحدة من الجسم، كان ممكن أركز في إيديا الاتنين وأحس بالكهرباء كده وهي قاعدة بتتدفق في إيديا الاتنين، أو رجليا الاتنين، أو بطني كله، أو ظهري كله، وهكذا. وعلى اليوم التاسع والعاشر برضو بدأ الإحساس يتوغل الجلد، بدل ما كان الإحساس بس على سطح الجلد بدأ يتوغل، لدرجة لما أنا كنت بحس بطني مثلا كان ممكن أحس من أول البطن للأحشاء اللي جوه للظهر الناحية التانية. ويمكن على اليوم العاشر كنت تقريبا بقدر أعد عدد الفقرات اللي موجودة في عمودي الفقري بدون ما أتحرك، فكان الإحساس متزايد بشكل غير طبيعي. أنا شخصيا الحقيقة استفدت
استفدت كتير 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 من التجربة دي. التجربة كانت غزيرة جدا. أولهم كان الصبر، القعدة لأكتر من 100 ساعة في أوضة ما بنعملش فيها أي حاجة غير إن إحنا قافلين عينينا بنركز فيها على النفس وإحساس الجسم. دي حاجة بتحتاج صبر كبير. أول يوم بيبقى صعب شوية، ولكن الأيام اللي بعدها بتسهل أكتر وأكتر وأكتر. وأظن دلوقتي بقت عندي قدرة أكتر بكتير على تحمل الألم وتحمل المعاناة، لأن من خلال الجلسات دي كنا بنحاول نشيل النفور اللي موجود في العقل ونرصد الألم والمعاناة، بدل ما احنا نزرع نفور في العقل أكتر وأكتر وأكتر. وأخيرا طبعا في مبدأ الأكوانيميتي اللي بالنسبة لي يعتبر جديد نسبيا، وأحاول دلوقتي بانتظام بعد ما أنا طلعت من الدورة دي إني أمارس الفيباسانا عشان أزرع الإكوانيميتي في العقل أكتر وأكتر وأكتر. الطلب مننا إن إحنا نمارس الفيباسانا ساعتين كل يوم بعد ما نطلع من الدورة، ساعة الصبح وساعة بالليل. أنا الحقيقة مش متأكد إذا هيبقى عندي الوقت والعزم الكافي إن أنا أكرس ساعتين كل يوم لحاجة زي كده، ولكن أحاول إن أنا أكون منتظم بقدر الإمكان. زي ما نوهت قبل كده، الدورة دي دورة مجانية، حتى الإقامة والأكل مجاني. بيبقى فيه تبرع في الآخر للي عايز يتبرع. ومش موجودة في سريلانكا بس، موجودة في دول كتير حول العالم، منهم دول عربية. إذا حد حابب إنه يخوض التجربة دي، واللي أنا برشحها برضو ترشيح شديد، ممكن يبص على جدول الدورات على موقع اسمه dhamma.org. وللفلسفة في كتاب كويس جدا بيلخص الدروس اللي احنا كنا بناخدها في الدورة دي. الكتاب ده اسمه The Art of Living، بيلخص اللي احنا كنا بنتعلمه في الدروس دي. فإذا حد حابب إنه يقرأ أكتر عن الفلسفة، ده بيبقى مرجع كويس. طولت عليكم معلش، ولكن هي كانت تجربة غزيرة والموضوع تقيل، وكنت حابب إن أنا أشارك بأدق التفاصيل. أنا ناوي أبقى أعمل فيديوهات تانية، فإذا عندكم أي تعليقات، حاجة ممكن أحسنها، أو إذا كان الفيديو عجبكم يا ريت تقولوا لي. وبس، يومكم جميل.